متابعي سفيان ستوريز، مرحبا بكم في الجزء رقم 11 من القصه ديال وليت هاكر بسبب فري فاير. غدا ان شاء الله غادي يكون الجزء الاخير، ولكن ما تنساوش الخوت اي قصه سالات ضروري غادي نرجعوا لها ان شاء الله من بعد شهرين، من بعد 3 شهور، المهم نقدروا نرجعوا لها ونديروا فيها سيزون ثانيه. التحدي اللي عندي هو انه كل سيمانه ندير قصه جديده. بهذا الشيء غادي نرضي جميع الاذواق، وبهذا الشيء العائله غادي تكبر بزاف. كنطول عليكم ياك. المهم باش ما نطولش عليكم نخليكم ديريكتومون تعيشوا مع الجزء رقم 11 من القصه ديال وليت هاكر بسبب فري فاير. من بعد ما خديت الديسك دور وقلت صافي الامور دات مزيانه، تميت خارج ونسمع صوت ديال الرجال كيدويو وكيغوتوا، وباين شافوا دوك خوتنا اللي ماتوا. الدنيا دارت بيا وما عرفتش من ندير. مشيت كنجري بالزربه وسديت الباب، بان لي واحد ساكادو، درت فيه البيسي ودرت ورا ظهري وبقيت كنقلب كيفاش غادي نخرج من هنايا. شديت داك الدري الصغير، ربطت ليه يديه ورجليه وسديت ليه فمو، خشيتو في داك البيت اللي كان فيه البيسي وسديت الباب. الاخرين بقاو مضاربين مع الباب، بقاو كيفرقعوا فيه. انا تكويت قريب من الباب، غير يدخلوا غادي نخرج ونسد عليهم، وداك الشيء اللي درت. غير فرقعوا الباب ودخلوا تمو غادي نديريكت. واحد فيهم قال لهم شش، حيت سمعوا الصوت تما في داك البيت الصغير اللي كان فيه البيسي. تمو غادي ليه بشويه وهازين السلاح. اللحظه اللي تمو غادي هما بشويه تميت انا خارج بشويه. خرجت من الباب وما بغيتش نسدو، خليته كيف ما خلاو هما محلول باش ناخذ شويه الوقت. تميت خارج بشويه، غير فتهم بواحد المسافه وانا نعطي للدرادك. يلا غادي نخرج من الباب ديال الموبل وانا نزاطح مع الشيفور ديالو. بقيت كنشوف فيه وحتى هو بقى كيشوف فيا. اللحظه اللي غادي نجبد فردي انا جبدو حتى هو. عباد الله شافونا وبقاو كيغوتوا. اللحظه بالضبط تمو جايين البوليس، خونا مع دار عندهم وانا نتيري فيه ركبته وانا نعلق. يلا غادي نفوتو هو يتيري فيا، جاب لي قرطاسه في كتفي. نقدر نقول لكم ما حسيت بوالو، بقيت غير كنجري حيت الدم ديالي كان سخون وكنت مستريسي. ما شعرت بوالو، خصوصا ملي شفت البوليس. بقيت كنجري وكنحس بالدم سخون هابط لي من كتفي. بان لي واحد الكاميو واقف في السطوب، طلعت لي ونتلاح. ديك اللحظه بالضبط بقيت كنشوف غير الضبابه. من بعد نص ساعه والكاميو مازال غادي، ما عارف راسي فين غادي. وصل لواحد المنطقه وانا نزل فيها، بقيت غادي وسط الغابه. كانت تقريبا ديك 5 ديال الصباح. بقيت جالس تحت واحد الشجره وكنفكر في داكشي اللي وقع، وبحال وعيت. انا اللي كنسرق الزيت كيبقى فيا نقتلو. قتلت اليوم عباد الله، قتلت ناس ما عرفتش واش ابرياء ولا دايرين شي حاجه. قتلتهم بكل برود الدم. حاولت نبرد على قلبي ونقول دافعت على نفسي، ولكن ماشي عذر. فين كنت وفين وليت؟ اش داني لهاد الشيء هذا كامل؟ كنت كنتكي بنادم غير فري فاير، وليت كنتكي في الواقع. بقيت غير جالس حدا ديك الشجره وكنتسنى النهار يطلع. غابرييل هاد اللحظه ما تسرطاتش ليه، وبحال ندم حيت صيفطني، حيت انا ما عنديش تجربه في هذا المجال. دابا الوحيد اللي كان كيقول لهم فين هو الدوسي مات. يعني الثروه ديال غابرييل كلها غادي تمشي ليه، حيت اون فوا الدوسي غادي يربم الدوله ديال المانيا غادي تحجز ليه على كل شيء. حيت غابرييل كيتاجر في السيارات بصفه غير قانونيه. الدوله عارفه ولكن ما عندهاش الدليل، ودابا الدوسي فيه كل الادله. بقيت متكي في الكوان ديالي حتى داتني عيني. في الصباح فيقاتني غير الشمس. نط وانا سخفان وفيه الجوع. نط وما حسيتش بيدي اليمنيه بسبب ديك الضربه اللي جاتني في الكتف ديالي. ودابا ما يمكنش نمشي للسبيطار حيت ان فوا ندخل ليه غادي نمشي للحبس. نط بزز وبقيت كنتمشى. تلاقيت مع واحد الراجل شيباني بغا يدوي معايا وكنت تخلع. والمشكل حتى اللغه اللي غنتواصل معاه بها خوكم ما عندوش، يعني كنتسمى بحال شي زايزون وصافي. قلت ليه بالاشاره ستيلو، زعما واش عندك ستيلو؟ فهمني وقال لي واخ. مشى جاب لي ستيلو وجاب لي حتى ورقه، وانا نرسم لي اللوغو ديال غابرييل. كان شفتو في الدخله ديال الفيلا ديالو، رسمتو ليه وعينيه خرجوا. تخلع بقى كيشوف فيا ويتم غادي. ترجيتو والو ما بغاش يعاونني. بقيت غادي وسط ديك الغابه، في اي لحظه غادي نطيح. الضبابه، الجوع، قرطاسه في كتفي، الدم مشى ليا بزاف. صافي مبقى ليا والو نطيح. بقيت غادي واحد اللحظه سمعت صوت ديال الطوموبيل جاي ورا داري. حتى الجهد اللي غادي نهز بيه الفردي ما عنديش.
درت بشويه لقيتو الشيباني جاب الطوموبيل ديالو وقال لي طلعت معاه مسكين وبقيت غادي شادين الطريق. واحد اللحظه صافي غيبت ما شعرتش براسي. داني حطني حدا الفيلا ديال غابرييل هو يصوني في الفيلا ويمشي. ليكيب اللي كانوا معايا ونساحبوا ملي شافوني دارت بهم الدنيا. كان كيسحاب ليهم حي، ولكن ملي شافوا الدم وشافوا الحاله ديالي عرفوني باللي ميت. عيطوا على غابرييل جا كيجري عندي مسكين. ملي قلبني لقاني مازال حي. دخلوني بالزربه. جا الطبيب وقلبني قال لهم باللي الجسد ديالي ضعيف بزاف. دار لي اوبيراسيون وسط الفيلا، حيد لي القرطاسه ودار لي السيروم. من بعد ساعه حسيت براسي وليت مزيان. وهاد اللحظه كلشي كيتسنى انني نفيق. بديت كنحل في عيني بشويه، لقيت العائله كلها مجموعه وكلشي كيشوف فيا. غابرييل كنحس بيه فخور بيا. قال لي بلاتي راه غير فكره انك تخرج من تمايا راه شي حاجه مستحيله. كيفاش درتي؟ عاود لي راني ما متيقش. حاولت نغطي على ليكيب ديالي، قلت لهم ما يقول لك والو، حيت الا قالوا لك غادي تقلق. بحال هاد المهمات خاصني نكون انا بوحدي. ليكيب كلها كتشوف فيا وبحال رجعت لهم الروح. واكثر من هادشي كبرت في عينيهم مزيان. المهم عاودت لهم كلشي تقريبا بالتفصيل الممل. انا كنعاود وغابرييل كيتحرك وكيشد في راسو بحال ما متيقش هادشي اللي وقع. والصدمه الكبيره هي ملي قلت ليه باللي الدوسي راه عندي. تما ناضت البلباله، كلشي كيغوت وكلشي فرحان الا انا. ما كنتش فرحان، كنت كاعي. قتلت عباد الله، وليت مجرم، وليت قتال. وخا في نظرهم انا كنبان بطال دابا، ولكن كنت قتال. غابرييل حس بيا، جا عندي وقال لي عارفك غادي يبقى فيك الحال وعارفك غادي تحس بالذنب، ولكن صدقني كون ما درتيش هادشي هذا كنت انت متي كيف ما ماتوا دوك الثلاثه من ليكيب. انت كنتي غتموت. يعني انت دافعتي على راسك، والدنيا راه بحال الغابه، الا كنتي ضعيف غادي ياكلوك. من بعد ما درت هاد العمليه دي ولات المكانه ديالي كبيره في الفيلا، وليت شي حاجه مهمه. ونقدر نقول لكم وليت بحال غابرييل. انا كنعطي الاوامر وتنا كلشي كيسمع ليا. وليت داير بوم هنا ما بين العصابات. كلشي مسميني ماروكانيش، يعني المغربي. كلشي ولا خايف مني. الاسهم ديال غابرييل طلعات. ونقدر نقول لكم بلي وليت كنخاف نخرج للزنقه، حيت نخرج اكيد غادي نموت. كنخرج مره مع غابرييل، ولكن كيكونوا معنا بزاف ديال الحراس. دوزت تقريبا واحد 4 شهور مع غابرييل. وليت كنصيفط للدار الفلوس مهلي فيهم ديال بصح. في هاد المده ولات عندي علاقه قويه مع بنت غابرييل، ونقدر نقول لكم ولينا كنبغيو بعضياتنا لواحد الدرجه كبيره بزاف. كنا ديما كنمشيو نترينيو على الشوت ديال السلاح، ديما كنمشيو نترينيو على القرطاس. تقريبا كاع الاسلحه ترينيت عليهم، الاوزان ديالهم وكلشي. تقدر تجيكم في شكل، ولكن اللعبه ديال فري فاير تعلمت منها بزاف ديال الحوايج. داكشي اللي كنت كنديرو في الفيرتويال وليت كنديرو في الواقع. ديك العصابه اللي ديت لهم الدوسي ما بقاوش كيفكروا في غابرييل، ولاو كيفكروا غير في ماروكانيش، كيفكروا في اكرم. ومازال ليومنا هذا ما تسرطاتش ليهم. وصلت بهم الوقاحه انهم عطاو فلوس صحيحه لغابرييل باش يسلمني ليهم، ولكن غابرييل كيعتبرني بحال ولدو. وديما غابرييل تيقول لي بلي هاد الاملاك كلها كون ما كنتيش انت ما كناش غادي نعيشو فيها. دونك هاد الاملاك كلها ديالك انت وبنتي. بنت غابرييل ايما ولات هي حياتي. وليت انا وياها كنشكلو ثنائي خطير بزاف. اخر عمليه درتها انا وياها اختطفنا فيها واحد الشينوي، قتلنا فيها تقريبا شي 20 واحد بدون ما يتأدى حتى شي واحد فينا. السمعه ديالنا بدات كتكبر، ولا حتى شي واحد ما كيقدر يتفافى مع غابرييل. غابرييل يدوز مده طويله في هاد الدومين هذا. ملي كبر المافيات الاخرين ولاو باغيين يديو لي الاملاك ديالو كامله، ولكن الله جابني في طريقه. نقدر نقول لكم بلي نقطه الضعف ديالي الوحيده دابا حاليا هي ايما. دوله المانيا كل 4 سنين كتحاول تحيد واحد السيارات اللي ما تباعوش ليها. شكون اللي كيفوز بهاد السيارات؟ المافيا اللي كتكون عندها واحد القوه وعندها مكانه ديالها هي اللي كتفوز بالصفقه. وهاد الصفقه كدوز سريه. هاد السيارات كتصدروا للدول الفقيره وكيصوروا منهم فلوس كحله. يعني على قبل هاد الصفقه هادي كيطيحوا الرواح ديال بصح.
اخر صفقه من بعد 4 سنين كانوا فازوا بها دوك خوتنا اللي ديت لهم الدوسي. وهاد المره انا وايما غادي نحافظوا على الحظوظ ديالنا وغادي نحاولوا حنا نفوزوا بهاد الصفقه هادي، وغادي تكون هي اخر صفقه غادي يديرها غابرييل. هادشي اللي دار معنا، قال لنا هادي غادي تكون اخر صفقه في التاريخ ديال غابرييل، وغادي نساليو بها هادشي هذا. وديك الساعه سيروا عيشوا حياتكم نتومايا، وغادي نعيش حياتي انا مزيان مع مرتي حتى نموت. بارك عليا. هاد لافير بقات لها تقريبا شهرين، حيت ملي غادي تسالي غادي نحبس هادشي كامل، غادي نمشي نبعد انا وايما، واكثر حاجه غادي نمشي نشوف عداي الوالده اللي توحشتها بزاف، وغادي نتهلا فيها وغنسكنها في بلاصه زوينه، وغادي نخليها تعيش ملكه، وغادي نعوض على كل سنوات الفقر والتهميش. اليوم درنا اجتماع ودوا معنا غابرييل وعاود لينا على الطريقه كيفاش كدوز القضيه هادي. شرح لينا مزيان، قال لنا باللي كتنوض حرب ما بين المافيات، وكل مافيا كتستسلم حتى كتبقى وحده هي اللي كتفوز بالصفقه. وباش نطلع عليكم المورال، حنا هما المرشحين الاولين اللي نقدروا نفوزوا بالصفقه. داك المغربي اللي معنا في الفيلا ديما كيجيني غامض، وديما كنقولها لغابرييل وكيقول لي لا راه هو هكاك. انا باش نحيد الشك درت لي واحد لابليكاسيون في التليفون ديالو. اللحظه اللي حنا مازال في الاجتماع داك المغربي جاه اتصال وقال لنا سمحوا لي، وناض كيدوي. ديك اللحظه بالضبط انا خدمت لابليكاسيون ودرت الكيت بلوتوث وبقيت كنتصنت ليه، وهنا تصدمت.